اليوم أن مبادرة الحكم الذاتي التي تقدم بها المغرب سنة 2007 هي الأساس الجاد والموثوق والواقعي الوحيد للمضي قدما نحو اتفاق دائم لتسوية نهائية لهذا النزاع المفتعل في ظل الاحترام التام للوحدة الترابية للمملكة وسيادتها الوطنية. وقد عبر عن هذا الموقف وزير العلاقات الخارجية بجمهورية غواتيمالا كارلوس راميرو مارتينيز الفارادو خلال لقاء صحفي خلال اجتماعه بالرباط مع وزير الشؤون الخارجية والتعاون الإفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج ناصر بوريطة. كما أعرب وزير العلاقات الخارجية لغواتيمالا عن دعم بلاده التام للجهود التي تبذلها المملكة المغربية من أجل التوصل إلى حل سياسي وواقعي وعملي ودائم ومقبول من لدن الأطراف لهذا النزاع الإقليمي. وأكدت المملكة المغربية وجمهورية غواتيمالا أيضا التزامهما بقدسية مبدأي السيادة والوحدة الترابية. العلاقة عندها كما قلت أسس قوية وعندها نجاحات سواء فيما يتعلق بالتنسيق السياسي، الدفاع عن قضايانا المشتركة وهي مناسبة باش نشكر غواتيمالا على موقفها الثابت من قضية الصحراء المغربية ودعمها للوحدة الترابية والسيادة الوطنية للمملكة المغربية على أقاليمها الجنوبية. وغواتيمالا كانت من الدول الأولى ديال ذاك المنطقة ديال منطقة أمريكا الوسطى والجنوبية اللي فتحت قنصلية في مدينة الداخلة في شهر دجنبر 2022. اليوم اتفقنا على كيفية تعزيز هذه العلاقات وكيفية الاشتغال بشكل ملموس لنعكس أو لنحاول ترجمة طموح اللي عند جلالة الملك وفخامة الرئيس للعلاقات الثنائية. اتفقنا على أن آلية الحوار السياسي اللي انعقدت في بداية هذه السنة مهمة، انعقدت بعد 6 سنوات من الغياب، ولكن هذه السنة بينات بأننا عندنا مواقف متقاربة حول مجموعة من القضايا الإقليمية والدولية واللي في إطار المنظمات الدولية. واتفقنا على أن آلية الحوار السياسي تولي دورية وتنعقد سنويا في غواتيمالا وفي المغرب، وتنعقد كذلك على مستوى الممثلين الدائمين لبلداننا والسفراء في الدول اللي فيها منظمات دولية بحال نيويورك، بحال جنيف، بحال فيينا، أو في العواصم الكبرى بحال في واشنطن أو في مدريد أو في باريس وغيرها. اتفقنا كذلك على أن البعد الاقتصادي للعلاقات الثنائية خصو ياخذ مكانة مهمة باش يتماشى مع الطابع المتميز للعلاقات السياسية والدبلوماسية.